Working like Miley. Oh yeah. Working like Miley. السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحاح مزيان. دونك اليوم ان شاء الله غنديرو تصحيح تاع اون فونكسيون. هاد الفونكسيون فيها ليكسبور الين اون ميم طون. دونك نبداو على بركة الله. دونك لا بارتي الاولى عطينا جي دو اكس ايكال اكس بلس 1 موان الين دو اكس. دونك لا كيسيون الاولى قال لك كالكول ليميت لورسكو اكس طون فيغ 0 بلس تاع جي دو اكس. شحال ليميت تاع هادي؟ تنجي اول حاجه الله يرضي عليكم تنعوض ليميت 0 بلس اكس بلس 1 ناقص الين دو اكس. نجي هادي شحال غتعطيني؟ 0 ها هي بلس 1 ليميت ب 0 بلس الين دو اكس شحال هي؟ موان لانفيني مع موان تولي بلس لانفيني. دونك هي شنو تعطيني في الاخر؟ هي بلس لانفيني. باق سي بون. دابا نجيو ليميت لورسكو اكس طون فيغ الثانيه عطينا ليميت بلس لانفيني. قال لك ليميت بلس لانفيني وفي 0 بلس تنجي تنعوض ديما. اول حاجه نعوض تنفيريفي واش عندي فورم انديتيرميني ولا لا. دونك اكس بلس 1 مو الين دو اكس تساوي ليميت بلس لانفيني تاع اكس سي بلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني تاع الين دو اكس هي بلس لانفيني مع الموا هي موا لانفيني. دونك اش عندي؟ فورم شكل غير محدد، فورم انديتيرميني. دونك خصني نلقى شي حاجه. دونك اش خاصني دابا انا ندير؟ بعدا نعاود نكتب هادشي تري بيان. دونك هنا خاصكم تكونوا عارفين لي فورميل تاع الالين. فيما يكون عندك ليميت بلس لانفيني يخرج لي فورم انترميني لا بلوبار تندير لا فاكتوريزاسيون. انا غادي نعمل ديما نعمل باكس. علاش اكس؟ حتى نتوما تشوفوا اكس ولا اكس او كاري ولا اكس اس 3 مهم. اكس فاكتور عامل لي 1 الى حيدتو اكس بقى لك واحد. ما عنديش هنا اكس نقسم عليها، ما عنديش اكس نقسم عليها. سي بون. شنو تنجي تنفيريفي تنقول داكشي اللي قلت لكم خاصكم تعملوا باكس. علاش؟ هذه عندي خاصيه هذه تتقول زيرو تنطوفيغ زيرو. هذا تا هو زيرو يبقى ليا واحد. هذا بلس لانفيني في واحد ايكالا بلس لانفيني. تجي تكتب لي لان ضروري كار شنو ليميت لورسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني تاع 1 سور اكس ايكالا زيرو. اي ليميت lorsque x tend vers plus l'infini تاع ln de x على x égale à 0 et limite plus l'infini تاع x égale à plus l'infini وتضمن شي نقطتك. سي بون. نجيو لا كيسيون 2. قال لك لا دوزيام كيسيون بغينا جي بريم دو x. دونك اول حاجه الله يرضي عليكم تكتبوا كيل كو سوا x ابارتي لانترفال اللي عاطينك 0 plus l'infini. سي بون. جي بريم de x égale تنجي تنحط الفونكسيون تاعي x plus 1 moins ln de x prime. تنجي la dérivée de x c'est 1, la dérivée de 1 égale à 0, la dérivée تاع ln de x 1 sur x. غنوحد المقام x في واحد هي x moins 1 على x. سي بون. قال لك عطيني طابلو دو فارياسيون، جدول التغيرات. طابلو دو فارياسيون. دونك باش ندير الطابلو دو فارياسيون خاصني الاشاره تاع الجي بريم، لو سين تاع الجي بريم. تنجي شنو هو الانترفال اللي عندي؟ المجال اللي عندي هو 0 بلس لانفيني. تنجي لهنا تنقول اكس على المجال 0 بلس لانفيني بوزيتيف، ما عنديش فيه مشكل. تنجي للمقام اكس بوزيتيف ولكن عندي موان حراميه ماشي بحال بلس. شي كانت بلس غيكون كلشي بوزيتيف ولكن الموان لا. هنا فاش ما تنعرفش تندوخ شنو تنقول استاذ؟ لو سين de G' est celui de x moins 1. إشارة G' هي x moins 1.
حتى نحل المعادله x moins a égale 0 c'est-à-dire x égale 1 و تنجي لهنا تندير الجدول تاعي x تنحط الداله فاش معرفه 0 بلس لانفيني جي بريم جي واحد الشرطه اخرى حيت ني با ديفيني تتنعدم في 1 0 اشاره ا عكس اشاره ا سين دو ا كونترير سين دو ا سين دو ا هو العدد اللي تيكون لاصق في اكس هنايا كي داير هو واحد بوزيتيف اذا لو سين تاعو هو هذا الاشاره تاعو هو هذا هنايا موان دونك لا فونكسيون دي كروسونت ليميت في 0 خرجت لي بلس لانفيني ها هي اللي مش بلس لانفيني خرجت لي بلس لانفيني وهنا نحسب الجي دو واحد الا حسبت الجي دو واحد شحال غتلقاو الين دو واحد هي 0 تبقى واحد زائد واحد هي جوج تساوي جوج سي بون تنجيو لا تروازيام كيسيون قال لك déduire que g de x supérieur à 0 quel que soit x appartient à r plus r étoile plus دونك باش تقول لي تلاحظ انا من خلال الجدول عنده قيمه دنيا دونك حسب جدول التغيرات اش عندنا جوج مال جوج شو سامبلومون جوج تقبل قيمه دنيا جوج ولا تكتب لدينا اثنان قيمه دنيا للداله جي c'est-à-dire ولا نكتبو بالفرنسي donc G2 est une valeur minimale de G sur l'intervalle 0 plus l'infini c'est-à-dire شنو ان G de x supérieur à G de 2 G de 1 اللي هي 2 G de x supérieur à 2 و 2 كي داير 2 كبر من 0 donc G de x كبر من 0 quel que soit x appartient à 0 plus l'infini وانا جاوبت على السؤال تاعي سي بون دابا غندوزو لا بارتي الثانيه لا بارتي 2 نحط قدامي الفونكسيون دونك عاطينك f de x égale l'expo x plus 1 إلى x fois ln de x و f de 0 égale 0 très bien la question الأولى قال لك étudier la continuité في 0 à droite و puis calculer limite plus l'infini دونك اتصال غنشوف اتصال دونك غنحسب الليميت عاطيني اتصال في اي نقطه في 0 على اليمين يعني 0 بلس تاع اف دو اكس الا خرجت لي 0 خاص تخرج لي الصوره ليماج الا خرجت لي 0 شنو نقولوا راه كونتينيو ما خرجت لي 0 راه غير متصله دونك هي ليميت 0 بلس ليكسبو اكس بلس 1 على اكس فوا الين دو اكس وبشويه عليا ما ندوخ ما والو تنجي لاحظوا شحال ليميت ب 0 بلس الين دو اكس تعطيك موال انفيني هنا شنو غتعطيك غتعطيك هي 0 بلس 1 على 0 بلس 0 بلس 1 هي 1 على 0 بلس هي بلس لانفيني و بلس لانفيني في موال انفيني هي موال انفيني و ليكسبو موال انفيني هي 0 دابا تبعوا معايا هنايا الا كان عندك تبعوا معايا هنا ليميت ليكسبو تاع شي حاجه تاع شي فونكسيون تنحسب الليميت تاع هذه كما بغات تكون الاكس تاعو كما بغات تكون انا ندير بصفه عامه اكس 0 تاع هذيك اي دو اكس الا خرجت لي موال انفيني تنقول اذا هذه تساوي 0 نيشان الا كان هذا في الراس تساوي موال انفيني دونك الليميت تاع ليكسبو اي دو اكس ايكال 0 دونك هادشي اللي غنستعملو دابا في هاد ليكزامبل نجيو نكملو دونك كما قلنا بلس لانفيني في موال انفيني هي موال انفيني و ليكسبو موال انفيني ايكالا 0 حنا دابا غنشرحو الاستاذ
كار دو بوان، لأن دو بوان ليميت 0 بلس ln de x égale à moins l'infini و ليميت 0 بلس x بلس 1 على x شحال تساوي؟ هي 1 على 0 بلس اللي هي بلس لانفيني. دونك ليميت 0 بلس تاع x بلس 1 على x فوا ln دو x égale à moins l'infini. سي بون، هاهي خرجت لي موان لانفيني. داكشي اللي عندي فوق ليكسبو خرج لي موان لانفيني. الا خرج لي موان لانفيني، الا خرج لي دايره موان لانفيني، دونك ليكسبو موان لانفيني هو زيرو. دونك بما ان حنا بغينا لا كونتينيتي الاتصال، بما ان بويسكو ليميت 0 بلس اف دو اكس ايكال اف دو زيرو، حيت عاطينا اف دو زيرو تساوي زيرو، اذا شنو نقول لك الاستنتاج؟ دونك اف اي continue à droite en 0 f متصلة على اليمين في 0. سي بون، دابا غادي نجيو نحسبو ليميت بلس لانفيني تاع اف دو اكس ايكال ليميت بلس لانفيني، تنعوض اكس بلس ا على اكس فوا الين دو اكس. واش تنحسب ليميت بلس لانفيني تاع الين دو اكس شحال؟ هي بلس لانفيني. مزيان، ها هي بلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني، لاحظوا عندكم حدوديه على حدوديه، حدوديه على حدوديه، بولينوم على البولينوم. تناخذ اكبر اس على اكبر اس، اكبر اس على اكبر اس هو اكس على اكس، اكس على اكس هو واحد. اذا هذا تعطيني واحد، واحد بلس لانفيني هي بلس لانفيني، وبالتالي ليكسبو بلس لانفيني هو بلس لانفيني. تجي تقول لي كار، ضروري كار، ضروري، لان كار دو بوان تتقول لي ليميت بلس لانفيني تاع ln دو اكس ايكال بلس لانفيني ليميت بلس اكس تنفير بلس لانفيني اكس بلس 1 على اكس، حدودية على حدودية، تناخد اكبر اس على اكبر اس، تمشي اكس مع اكس، اليميني اكس مع اكس بقى ليا واحد، وبلس لانفيني في واحد بلس لانفيني، والاكسبو بلس لانفيني هو بلس لانفيني. سي بون، تري بيان. دابا نجيو لا كيسيون الثانية. قال لك فيريفي كو f de x على x، vérifie que f de x على x égale à expo 1 sur x ln de x. نفيريفي هادي، يلا نجيو. دونك تنطلق f de x على x égale، نعوض f de x هي l'expo x plus 1 على x fois ln de x على x. ودابا هنا الله يرضي عليكم تبعوا معايا، خاصكم تعلموا تاناليزيو، ماشي نخرج لكم وتشوفوا تخرج، تعلموا تاناليزيو. تنشوف مزيان، تنقول اف دو اكس على اكس عندي هي ليكسبو واحد على اكس، دو اكس نقول او هاد اكس فين مشات؟ ما بقاش عندي في المقام. او كيفاش هاد اكس ما بقاش عندي في المقام؟ دونك هاد اكس خصني نحيدها. هادشي تنطرحو مع راسي انايا، كيفاش غنحيد هاد الاكس؟ تنقول خاصني شي حاجه الفوق تعطيني اكس، شي حاجه الفوق تعطيني اكس. تنقول مع راسي وانا عندي ليكسبو كي غندير؟ تنقول عندي واحد القاعده تتقول لك بان ليكسبو ln دو اكس هي اكس. تنقول مع راسي خصني دابا نقلب على ليكسبو ln دو اكس، حيت خصني نقلب عليها باش نلقاها هي اكس وتمشي لي اكس مع اكس. دونك هادشي اللي غادي نديرو، تبعوا معايا. دونك هاك خصني اناليزي، نبقى اناليزي بحال هكا سويت داكشي اللي باغيين هما. تنجي ها هو اكس نخليوه ليكسبو بحال عندكم هنا الضربه. دونك انا نفرق المقام اكس على اكس هو واحد زائد واحد على اكس، فرقت المقام فوا ln دو اكس. غننشر غنديفلوبي اش عطاك هي ليكسبو ln دو اكس بلس ln دو اكس على اكس على اكس. خاصيه عاوتاني، شنو تقول لك خاصيه؟ تقول لك بان ليكسبو ا بلس بي هو ليكسبو ا في ليكسبو بي. دونك هادشي اللي غنطبقو. ا في هاد الحاله هو ln دو اكس
و بي هو ln دو اكس على اكس ايغال اكسبو ln دو اكس فوا ليكسبو ln دو اكس على اكس. وانا طحت في هاد الخاصيه اللي كتبت لكم قبيله. دونك تساوي هي اكس في ليكسبو ln دو اكس على اكس إليميني اكس مع اكس، شنو غتبقى هي ليكسبو ln دو اكس على اكس. فقط داكشي طالب مني. سي بون. تنجيو السؤال بي، هذا ا دابا بي. كيسيون بي قال لك ادرس الشقاق ولا على اليمين ولا étudier la dérivabilité puis interpréter le résultat. تري بيان. دونك هادشي اللي غادي نشوفو دابا ان شاء الله. يلا كيفاش غنديرو لها. تنجيو شنو تقول لك الخاصيه ليميت اكس طونفيغ زيرو على اليمين، تنكتب الخاصيه هي اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو. هذه هي الخاصيه بصفه عامه. تساوي تنعوض اول حاجه، نعوض قبل ما ندير حتى اي حاجه اف دو اكس نعوضها ولا نخليها اف دو اكس. اف دو زيرو هي زيرو على اكس صافي بدنا نحيدوها. و اف دو اكس على اكس ديجا بينتها، اف دو اكس على اكس ديجا بينتها هي هذه. دوك نخدم بها نيشان. تساوي ليميت في زيرو بلوس تاع ليكسبو ln دو اكس على تقطع لي الفيديو سمح براسي اني كيسجل و مكيسجلش وباغي نخرج. دونك كنا وصلنا حد لهنا ياك. بون كتنخرج المهم نشرح لكم هادشي اللي كتخرج. دونك قلنا ليميت زيرو بلس ليكسبو ln دو اكس على اكس، تنجيو ليميت بلس لانفيني تاع ln دو اكس هو موال لانفيني، والليميت بلس لانفيني تاع 1 سور اكس هي بلس لانفيني. بلس لانفيني في موال لانفيني هي موال لانفيني، وقلنا ليكسبو موال لانفيني هو زيرو. تجيش تقول لي كا 1 سور اكس هي 1 سور 0 بلس، واحد على 0 بلس هي بلس لانفيني، والليميت 0 بلس على ان دو اكس هي موال لانفيني. دونك الا خرجات زيرو خرج لي عادة تنقولوا اف قابله للشقاق. اف اي ديريفابل ا دروات اون بوان زيرو. دونك l'interprétation géométrique ولا التعويل الهندسي تنقولوا سي لي اف admet une demi-tangente horizontale à droite en zéro. سي لي اف يقبلوا نصف مماس افقي على اليمين زيرو. سي بون. ندوزو دابا لا كيسيون سي. شنو تقول لا كيسيون سي؟ لا كيسيون سي تيقول لك كالكول ليميت سي ليميت بلس لانفيني اف دو اكس على اكس تنجي تساوي. نكون شويه ذكي، نكون شويه ذكي، نخدم بهذيك اللي لقيت قبيله اف دو اكس على اكس، نخدم بها ونحطها قدامي. دونك هي ليميت بلس لانفيني ليكسبو اكس على اف دو اكس على اكس ديجا لقيتها هي ليكسبو 1 سور اكس ln دو اكس ln دو اكس على اكس. سي بون. وشنو هي ليميت بلس لانفيني ln دو اكس على اكس؟ هي زيرو. هي زيرو هي زيرو وليكسبو زيرو هو واحد. تجي الأستاذ تقول لي كا لأن كا ليميت بلس لانفيني ln دو اكس على اكس إيكال زيرو، وانت فهمتي نقطتك. سي بون. دابا ندوزو لكيسيون دي. قال دي شنو تقول لك؟ قال لك مونطري كو لبين أن ليميت بلس لانفيني اف دو اكس ناقص اكس على ان دو اكس يساوي واحد. خصني نبين هذا نجي نحطوه قدامي بعدا. ليميت بلس لانفيني اف دو اكس ناقص اكس ان دو اكس ايكال ليميت بلس لانفيني نحط اف دو اكس هي شحال؟ هي ليكسبو اكس بلس 1 على اكس فوا ان دو اكس ناقص اكس على ان دو اكس. خير اش بان لكم مشعكه شويه؟ قال لكم في التمرين لاحظ يمكن استعمال ليكسبو تي ناقص واحد على تي. قال لك يمكن لنا نستعملوا هذه، نستعملوا ليكسبو تي ناقص واحد على تي. هذه يمكن لنا نستعملوها. لاحظ نفس التي خص يكون عندك نفس التي هنايا. دونك تنحاول نلقى شي حاجه بحال هكا. تنجي هنا ال دو اكس ما عندي ما نلعب فيه،
اكس ما عندي ما نلعب فيه. دونك فين خصني نلعب في هذه ديجا قبيله عملتها وفرقتها قبيله الا بقيتو عاقلين. الا رجعتوها تلقاو هذه راه هي اكس ليكسبو ln دو اكس على اكس ناقص اكس بلا ما نعاود خدمه. سي بون راه نوريها لكم فين هي. دونك هنا فرقنا. دونك لقينا هي اكس ليكسبو ln دو اكس على اكس. سي بون بلا ما نعاود خدمه. دونك على ln دو اكس دونك غنعمل باكس فاكتور ليكسبو ln دو اكس على اكس موان 1 على ln دو اكس ياك تساوي ليميت بلس لانفيني. دونك هاد اكس غنجيبها لتحت هي ln دو اكس على اكس وهادي غتبقى هي ليكسبو ln دو اكس على اكس موان زيرو. دابا ندير شونجمون دو فاريابل اون بوز نضع تي تساوي ln دو اكس على اكس. الا كان اكس طونفيغ بلس لانفيني تي لا اش غادي طونفيغ لا شي غادي يقول تنجي تنحسب ليميت تحسب بلس لانفيني تاع هادشي بلس لانفيني تاع ln دو اكس اكس هي زيرو. اذا تي يكون طونفيغ زيرو وبالتالي غيولي عندي الليميت ميبقاش اكس غيولي تي طونفيغ زيرو ليكسبو تي موان 1 على تي اللي هو تساوي واحد. سي بون دابا نجيو قال لك ديدوير que limite plus l'infini f de x ناقص x égale plus l'infini. يلا استنتج ليميت قال كيف ديدوير سيتادير استنتج سيتادير خاصني نستعمل داكشي اللي قبل. شنو داكشي اللي قبل؟ عندي f de x ناقص x على ln de x. نمشيو استنتج يعني غنستعمل داكشي اللي قبل كل شويه ذكي. تنجي f de x ناقص x ها هي عندي هنا عندي على ln دو اكس. اش غندير؟ ونقسم على ln دو اكس. انا قسمت عليها ونضرب فيها بحال ما درت والو ونحسب شحال ليميت عادي. ديجا بينا هي واحد هادي شحال بلس لانفيني هادي تعطيك بلس لانفيني وهادي تعطيك واحد بلس لانفيني في واحد هي بلس لانفيني كار لان تشرح الاستاذ ليميت بلس لانفيني ln دو اكس ايكال بلس لانفيني وليميت بلس لانفيني اف دو اكس ناقص اكس على ln دو اكس ايكال 1. وانا ضمنت نقطي ثم كتحدد الفرع على النهائي برونش بارابوليك. دونك شنو غادي نقولو فاش دير اف دو اكس ناقص اكس فاش دير اف دو اكس تتقول لي بما ان بويسكو دونك بما ان بويسكو ملي تكون عندك ليميت بلس لانفيني اف دو اكس ناقص اكس وخرجت لك لانفيني شنو تنقولو سي لي اف يقبل فرع شرجمي كاتجاه مقارب مائل دو المعادلة إيكغيك تساوي هذه اللي عندك هنايا هذه اللي درت لي الدائرة دائما الشيء اللي عندك هنايا إكس بجوار بلس لانفيني. سي بون سي لي اف admet une branche parabolique de diriger vers la droite d'équation y égale à x au voisinage plus l'infini. C'est bon. Très bien. D'abord, j'ai la question suivante. J'ai pris وعطيني لو سين تاعها وطابو د فارياسيون جدو الاشاره. يلا نجيو على بركه الله. اف بري كيسيون 3 troisième question. Il f complet. يلا نجيو quel que soit x appartient
0 plus l'infini, f' de x égale l'expo x plus 1 على x fois ln de x prime. تنجيو نذكروا شنو هي لا ديريفي تاع l'expo. شنو هي لا ديريفي تاع l'expo؟ تاع l'expo تاع شي حاجه بريم، راه هي هذيك الشيء اللي عندي فوق l'expo تنهبطو تنصرفقو، يعني تندير لي ديريفي ونضربو في l'expo نفسه. اش اللي غندير؟ دونك شنو هي عندي في هذه الحاله؟ هو هذا الشيء هذا العجب كامل. دونك تساوي ها هي x بلس 1 على x ln دو x بريم، انا صرفقته فوا l'expo تاع x بلس 1 على x ln دو x. سي بون. دونك هذا ما عندي ما ندير به، خليه. دونك هاي اللي عندي فيها البريم، هاي المصرفقه، خصني دابا هذه نصرفقها. دونك شنو تلاحظ؟ عندي برودوي دو دو فونكسيون، عندي برودوي دو دو فونكسيون، عندي f فوا جي بريم اللي هي تنصرفق الاول ونخلي الثانيه بليس نخلي الاولى ونصرفق الثانيه. سي بون. دونك شنو غندير؟ تساوي الاولى هي x بلس 1 على x، هي x بلس 1 على x بريم ونخلي الثانيه بلس نخلي الاولى ونصرفق الثانيه. هادشي كامل فوا انا عندي لي جوج شرط صافي كونكوا راه هو هادشي. تنجي تتولي عندي اف على جي. ها انا عاوتاني طحت واحد الخاصيه واحده اخرى، اللي هي اف على جي. تنصرفق الاولى ونخلي الثانيه، ندير ناقص نخلي الاولى ونصرفق الثانيه على جي او كاري. تنجي الشيء اللي غادي ندير تساوي اكس بلس 1 تنصرفق الاولى اللي في هذه الحاله اف هي اكس بلس 1 نصرفقها ونخلي الثانيه جي اللي هي اكس موا نخلي الاولى ونصرفق الثانيه على x au carré fois ln de x. C'est bon. Plus x plus 1 على x و ln de x la dérivée تاعي 1 sur x fois عندي جوج شراطي تاع داك تاع هادشي كيساوي لا ديريفي تاع x هو واحد في x غتبقى ليا x، لا ديريفي دو x هي واحد غتبقى ليا دابا نشرب موان، هي موان x موان زا على x au carré fois ln de x plus x plus 1 x هي x au carré fois غندير جوج شراطي تاع هادشي شي x مع x بقى موان زا في ln de x هي موان ln de x على x au carré plus x plus 1. لاحظوا نفس x au carré ياك نفسهم، دونك غندير مقام واحد فوا f de x. راهي هادي راه اصلا هي f de x. سي بون هي f de x. دونك شنو ناقص ln de x زائد x زائد واحد؟ إلا بقيتو عاقلين هاهي لاحظوا ها x شنو ندير بالحمر؟ ها x ها واحد ها ناقص ln de x ها ناقص ln de x، يعني هذه هي g de x على x au carré فوا داك العجب اللي هي اصلا هو f de x فوا f de x. سي بون. دونك انا حددت اف بريم. دابا اش خاصني؟ لو سين تاعها. تنجي كي داير ليكسبو نعلم ان اون سي كو نعلم ان كي داير ليكسبو اكس بلس 1 على اكس في ال ان اكس بوزيتيف و اكس او كاري كي داير بوزيتيف. دونك لو سين de f' est celui de g de x. إشارة f' هي إشارة g de x، حيت ليكسبو ديما موجب. واخا تشوف x زائد واحد على x ln de x ليكسبو ديما موجب، ديما ليكسبو تاع شي حاجة ديما موجبة. سي بون. و x او كاري ديما موجب. بقى لي المشكل فين؟ في الجي. وديجا بين شنو؟ قلنا g de x كي دايره بوزيتيف كيل كو سوا x appartient 0 plus l'infini. بيناها في البارتي الاولى هاهي g de x كبر من 0. دونك شنو اذا f بريم
حتى هي كبر من زيرو. اذا طابلو دو فارياسيون كي غادي يكون اكس اف بريم اف زيرو بلس لانفيني ني با ديفيني دونك بلس. لاحظ ما درتش انا الشرط علاش هيا انا خصها تكون شرطها سي بون بلس دونك كرواسونت بلس لانفيني حيت زيرو في المقام. علاش؟ راح عندي فين هي اف بريم حيت عندي اكس او كاري في المقام والزيرو في المقام عمره ما يكون. عندي اكس او كاري شا داكشي علاش زيرو ني با ديريفابل اف ني با ديريفابل في زيرو. دونك بلس لانفيني خرجات هي بلس لانفيني جو بونس. وفي الزيرو شحال خرجات في الزيرو؟ الزيرو شحال خرجات؟ اف دو زيرو هي زيرو. اف دو زيرو هي زيرو. دونك هنا غادي نحيد جوج الشراط. علاش؟ حيت بينا قبل ديريفابل وعاطينا هما في ليكزارسيس اف دو زيرو ايكالا زيرو. عاطينا لينا هما في ليكزارسيس سي بون. تنجيو دابا لا كيسيون سويفونت. جو بونس قال لك اف دو 1 نحسبوا اف دو 1 كيسيون 4 الف ا. قال لك اف دو 1 دونك اف دو 1 شحال يساوي اف دو 1 اف دو 2 اف دو 3. دونك اش يبقى الحساب؟ دونك يساوي ليكسبو 1 بلس نحط قدامي الفونكسيون بعدا. نحط قدامي الفونكسيون فين هي ها هي. نحط قدامي الفونكسيون هي 1 نعوض اكس ب 1 بلس 1 على اكس في الين دو 1 بلوتو 1 هنايا. دونك 1 زائد 1 هي 2 2 على 1 هي 2 الين دو 1 هي 0 0 في 2 هي 0 ليكسبو 0 دونك هي ليكسبو 0 اللي هي 1. تري بيان. دابا نجيو اف دو 2 دونك 2 زائد 1 هي ليكسبو نعوض اكس بجوج 2 زائد 1 هي 3 على 2 في الين 2 اللي هي ليكسبو الين 2 اس 3 على 2. عاقلين هاد الخاصيه بان ار الين دو اكس هي الين دو اكس اس ار سي بون. دونك او ليكسبو الين تاع شي حاجه هي ديك الحاجه هي 2 اس 3 على 2 اللي هي جذر 2 اس 3 اللي نقدروا كاع نسامبليفيوها هي 2 جذر 2 كاع اللي بغينا نزيد نسامبليفيوها. و اف دو 3 غتخرج لكم هي 3 اس 4 على 3 نفس الطريقه. سي بون. دابا لا كيسيون قال لك لاكور وبلا نمشي نلقى مشكل في هاد لاكور كتبوا معايا وما يكون الخير ان شاء الله. وعاطينا واحد النقطه العطاف بوان دافليكس عاطينا لينا في نقطه 1 1 وقال لك 3 اس 4 على 3 هي 4 اس 3. سي بون. تنجي كيفاش غنديروا دابا هاد العجب؟ تنجي ترسم بعدا الكراف تاعي الغوبير تاعي. ها الغوبير تاعي هي في الصراحه مكانش نديرو في الوسط. علاش؟ حيت الفونكسيون ني با ديفيني في الجهه كاين هادي نجيبو هنايا ولكن ماشي مشكل. تنجي اول حاجه ديجا درنا لا ديريفابيليتي. تمشي لا ديريفابيليتي تبدا بكيسيون السؤال الاول لا كونتينيتي مع ديما ندير بها. تمشي لا ديريفابيليتي شحال لقينا تساوي 0 قلنا اف اي ديريفابل. شنو هي التأويل الهندسي؟ فين التأويل الهندسي؟ يقبل نصف ماس افقي على اليمين في 0 ادمي اون دومي طونجونت اوريزونتال. تري بيان. تنجي الاوريزونتال في البوان 0 0 ها هي. تندير اوريزونتال ادغوات ها هو. تري بيان. تنجي صافي من عندي الطونجون تنجي الجدول تاعي ها هو الجدول تاعي قدامي هنايا. دونك 0 0 قلنا طونجون بلس لانفيني عندي بلس لانفيني. شنو لقينا في بلس لانفيني؟ لقينا
y تساوي x، لقينا y تساوي x مالو برونش بارابوليك ياك، ها هو y تساوي x هو هذا ياك، تخي بيان y إيكالا x. تنجي قال لك عندي نقطة انعطاف في النقطة واحد مثلا، ها واحد مثلا، ها نقطة انعطاف، دونك هادشي اللي عندي، ما عنديش شي حاجة أخرى من غير هادي. والدالة تزايدية إذا من غتبدا ديما تنجي على اليسار، شوف تنجي على اليسار، تنجي الجدول تنجي على اليسار، تنبدا من هادشي اللي عندنا حنا. اش عندي؟ زيرو في زيرو، ها زيرو في زيرو، عندي واحد الحاجة أحمر اللي هو ماماس كيش يكون عندي هكا، أين هو هذا، إما يكون هكا إما يكون هكا. أنا عندي الدالة كخواسونت، إذا غيكون فوقاني، ها هو طالع، قالك في النقطة واحد عندي نقطة انعطاف، يعني غيتقلب، ها هو كان تيشوف فوق غيولي يشوف لتحت، ها هو يشوف لتحت. فين غادي يمشي؟ اش عندي في بلوس لانفيني؟ في بلوس لانفيني عندي y تساوي x فرش الجميع، بقى غادي يشوف فيه، ها هو غادي تيشوف فيه، ها هو غادي ماشي تجي بالضرورة تقرب ليه، غادي يشوف فيه صافي. إذا هذا هو الشكل سابق. جيسبر تكونوا فهمتوا. باش ما نطولش الفيديو نخلي السيرفاس المساحه مع لي سويت نديرهم في الفيديو بوحدهم. يلا مع السلامه معكم.